الحمد لله الذي أكرم الإنسان وفضله على كثير ممن خلق من الإنس والجان، وأمر الخلق بالمعروف والإحسان، فجعلها روحا تنفس بها قلوب أهل الإيمان. والصلاة والسلام على سيد الرسل والأنام وعلى آله وأصحابه البررة الكرام. أما بعد، رئيس الحفلة الميمونة المنورة وأساتذتي الأجلة وإخواني الأفاضل، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أقدم أمام ساداتكم لإلقاء بعض الكلمات حول الموضوع خدمة الخلق روح الإسلام. يا شباب الإسلام، إن خدمة الخلق ليست مجرد عمل إنساني أو جهد اجتماعي، بل هي حقيقة الرسالة المحمدية وروح الإسلام الخالدة التي تجعل من العطاء والبذل سموا في الأخلاق ورفعة في الإيمان. ولقد كان النبي صلى الله عليه وسلم أسوة حسنة لخدمة الخلق. كان يصل الرحم ويحمل الكلا ويكسب المعدوم ويقري الضيف ويعين على نوائب الحق. وسيرة النبي صلى الله عليه وسلم مملوءة بالأمثلة العملية على ذلك. وكان يخدم أهل بيته بنفسه حتى يجلس في بيته. ولقد كان النبي صلى الله عليه وسلم يحفر الخندق مع أصحابه والحجر مصعوب ببطنه لشدة الجوع، مع أنه يحمل التراب بنفسه ويبذل الجهد مع أصحابه ولا يتخلف منهم. وكان صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم أيضا يتبعون عين نهج نبيهم في خدمة الأمة وخلق الله. وهذه هي واحدة من الألمع الأمثلة على ذلك. في زمن النبي صلى الله عليه وسلم كان الماء عزيزا في المدينة المنورة، وكان هناك بئر يدعى بئر ضمة يملكه رجل من بني غفار، وكان يبيع الماء للمسلمين بثمن غال. فجاء المسلمون إلى النبي صلى الله عليه وسلم ويشكون حاجتهم إلى الماء، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يشتري بئر رومة فجعلها للمسلمين وله بها جنة. فلما سمع عثمان بن عفان هذا النداء ذهب إلى صاحب البئر وساومها، فاختلفا في السعر حتى اشتراها عثمان ب12,000 درهم. ثم جاء عثمان إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، اشتريتها وجعلتها وقفا للمسلمين ابتغاء مرضات الله. فدعا النبي صلى الله عليه وسلم بخير، وصار الناس يشربون منها بلا مزاحمة. وكانت هذه من الخدمات التي قام بها عثمان في حياته. وقال ابن القيم رحمه الله: من أراد أن يكون أقرب الناس إلى الله فليخدم الناس. أيها المستمعون الكرام، إن خدمة الخلق تعد من أعظم الأعمال التي يتقرب بها إلى الله سبحانه وتعالى. فالله سبحانه وتعالى وعد بتيسير الأمور ورفع الشدائد عنهم، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: من يسر على معسر يسر الله عليه في الدنيا والآخرة. فإن خدمة البشر في الدين الإسلامي أنواعها وأمثلتها كثيرة. على سبيل النموذج أذكر بعضا. الأول: رعاية الفقراء والمساكين. كان النبي صلى الله عليه وسلم يجلس مع الفقراء والمساكين ويأكل معهم ويعطيهم من ماله دون المن والأذى. والثاني:
رعاية الأيتام، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم في فضل رعايتهم: أنا وكافل اليتيم في الجنة كهاتين. والثالث إزالة الأشياء التي تؤذي الناس على الطرقات مثل الحجارة أو الزجاجة المكسورة، كما روي عن النبي صلى الله عليه وسلم: الإيمان 70 شعبة، أعلاها قول لا إله إلا الله، وأدناها إماطة الأذى عن الطريق. والرابع توفير الطعام والماء للحيوانات وتقديم الرعاية لها، سواء كانت مألوفة أو غير مألوفة، كما في رواية البخاري قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بينما كلب يطيف بركي من الماء كاد يقتله العطش إذا رأته بغية من بغايا إسرائيل فصارت إليه فنزعت له خفها فسقته فغفر لها بها. ختاما، نسأل الله تعالى أن يجعلنا من الذين يخدمون الخلق ابتغاء مرضاته، وأن يوفقنا لنكون عونا للناس في السراء والضراء. والسلام.